أنا بشجعك من قلبي إنك تقدم مبلغ دوري. وأنا دايما بأكد على النقطة دي يا حبايب، لأنه المبالغ الدورية بتساعد القناة إنها تبني البادجت بتاعتها وتعرف اللي جاي، فتقدر تعرف اللي طالع. فأنا بترجاكم إنه أنا عارف إنه في ناس كتير قوي بتشوفني دلوقت ربنا أكرمها إكرام فائق، وإذا ما زال الرب بيكرمك أنا بشجعك إنك تستمر تكرم الرب، مش كده؟ فعشان كده البحر الأبيض مثلا دايما بيعطوا بياخد، غير البحر الميت. البحر الميت ياخد بس إيه؟ بس ما بيديش، عشان كده اسمه إيه؟ اسمه ميت. لكن خليك زي البحر الأبيض المتوسط، خليك زي نهر النيل، النهر الجاري. ربنا بيديك بركة، صدقني احنا ما إلا وكلاء على البركات اللي ربنا اداها لك. عشان كده إذا اديت عطية مرة واحدة أو بصورة شهرية، قناة الأرامية هتبعت لك السي دي الجديد. كتر خيرك.